باديدو تيبانتو. شوف اذا حاب تدخل دراهم يلزم dépanner كلش. عندك message. شكون هذا؟ بيكام عيط لك باش تخدم له. بيكام هذا تاعنا، en plus نخدم له و jamais يخلصني. تقدر dépanner ني ومن داك gratuit. بصح معليش ن dépanner ك الفكره، شوف groupe. نجيب groupe تاع الموسيقى هنايا داخل الحانوت وما كاينش électricité. خويا باديدو تحب تبل فيا ولا كيفاه؟ هذا هو بيكام. والله غير مليحة، دايرة واش تحبي في رزقي وزاد يا معلقه لي الروايح في الحيوط. غادي يعيطوها extincteur. تسمى اذا كاش نهار دارك تنحرق ولا كاين كيفاش نطفوها ان شاء الله. انت اليوم تخرج. نزيد ليلة واحدة. ما تطولش على بالي، ما تطولش وتوز. شوف انت خدام وعندك حانوت ومازال ما تزوجتش باديدو. تروح تتزوج يقول لك لازم تكون خدام وعندك سكنه، تروح تحوس على السكنة لازم يكون خدام ومتزوج، تروح تحوس على الخدمة باش تجيب fiche de paie باش تجيب السكنة، يقول لك ها لازم تكون متزوج ومعقب العسكر. انا مع اللي حط l'aéroport ركبت في فلوكه تزوج direct. او راه يحكي لي لا مرتي. شو الله يبارك. شوف انا جايب لي ربي باللي شايفها في جونفي هذه. ديدو واش يدير تصويرة مرتي هنا؟ عندي affaire ليك من الكبار، affaire 5 سنين حبس يا الجوج ما ينحيهاليش. راني في mission. mission impossible. impossible. جو قالت لي خلصني في المحاجب ولو كان ما خلصكش. لو كان ما نخلصهاش كتبها مليح تفراكاسي لي وجهي بال X يا خو. قلت لك غير فيصل اللي يسلكنا. بصح انا واش لازم ندير؟ عليك غير تعس باش هكدا على 5 ندخلو direct. حاجة واحدة ما فهمتش، وين احنا ندخلوا هنا؟ بصح هو واش هادي ماشي رجلنا نبعثوا السيد للحبس. وانا علاش خيرتك؟ ما خصكش تحلها. صح قول لي شحال عندك وانت تسرق؟ حياتي كاع اسكت. انا خطره فينا انجليز نمشي مع مرتي كيت، انا نمشي وحتى يجي واحد يسرق لها صباطها وهي تمشي خو تمشي. سراق سراق يا ودي. انا ما نهدرش حتى يجي l'avocat تاعي. سكات صبتها chef la chaise électrique. اينشتاين جزائري. والله ما تحشم. واشر يا الحاج رد بالك غادي تجوج باش تاكل راسك. شوف يا بوراس والله ولا حكمك غير نوريلك. نهار اليوم جاب لي ربي فيه ثلوج، قول ربي يستر. يا ريس دونا démarrer démarrer. اعتقني اعتقني. This is a Missy Elliott. دايرة تموت بس ما نموتش انا علاه نموت. انت على ما متش. تركي حياتي انا كاع في الحيط نموت في الحيط. موت قال لك. انا لا نموت sérieusement موت انا. soit تجي تخدم لي la chaudière soit ترفد قشك وتخرج لي من الحانوت. هيا هذه ال contrat اللي درتها مع خالي ربي يرحمه اللي كان راجلك. هاي copie اللي تحبي تحلي. وين جيت؟ باديدو دارها بيا. تما تسرق لك ال passeport باديدو. لو كان بعت حمار لو كان فراها لو كان بعتك انت وكان فريتها. bien sûr انا نفريها لك، انا نفريها لك. دوك انا نعرف نهضر مليح l'anglais، ما تروحي تجيبي انت مترجم يترجم لك ويخلص عليك. خدمتي انا نترجم، انا l'interprète. سمعت تفهم l'anglais. Of course. قول لي الشمه كيف يسميها بالانجليزية؟ هما باينين تحوسوا على المعرفة. حنا ما عندناش وما خصناش وموالفين بربي يخلف راك شايف. المشكل راهو في الحمير نتاع البلدية. واش راه صاري؟ باديدو dépanner نا. Mission تاعك يا خو. او ما كنتش جايين تخدموها. شنو هي الحاجة اللي تحركك؟ نبلوكي. تستاهلها. لا حفظك. Normalement نديروها بخير نتبعها. طونطون واش تحوس؟ Sauve-moi. نقدر نكون assistant social. عبدو Non نتحيلك. والدعاوي نديهم عند والدينا. Bon ندخلكم لداخل هكذا باش تحسوا بيه bien ويحس بكم bien وترجع العلاقات. ودوك او حاس بينا. انا نقول لك انا حاس بكم. بهدلتني دحمان، الناس ما تجي عندي زفيره تقول لي انت سرقت لي passeport. خطره جاية عباك بلي نضربك، شوف نضربك عباك بلي مخ عقليتك نبدلها، تولي عندك عقلية تاع تشوتشو مالح، تولي تمشي واق واق. شوف فيا شوف فيا شوف راك تعضني en plus. تمسكن تمسكن من خارق نعاودك.